احنا الليلة مجتمعين في ديوان المترك بعد الدعوة اللي وجهتها حركة العمل الشعبي حشد للتضامن مع جميع المعتقلين السياسيين، وآخرهم فهاد العجمي وأحمد الدمخي الذين صدر بحقهم حكم 5 سنوات مع النفاذ. وهذه سلسلة مستمرة من فترة. يعني احنا الآن اليوم ظهر تقرير من جريدة أمريكية أن الكويت هي الأعلى في مطاردة المغردين. كذلك منظمة العفو الدولية وجهت رسالة عاجلة إلى السلطة في الكويت لإطلاق سراح الأمين العام. اللي قاعد نشوفه اليوم أن هناك تعمد واستقصاد، أحكام قاسية جدا، بدليل أن بعض الأحكام 5 سنوات تذهب إلى الاستئناف ويحصل المتهم بها على براءة. لذلك حنا يعني نستغرب من هذه الأحكام اللي صدرت بحق الشباب، ولن تثنينا هذه الأحكام إن كان البعض يعتقد أنها تروي. احنا ماضين في دربنا وماضين في طريقنا، ومن يتحدث عن أن هذه الأحكام ممكن أن تثبط المعارضة أو لا، احنا بالعكس احنا مستمرين. قضية وقف نشاط المعارضة يعني هذا كلام يعني يمثل أصحابه، لكن التيارات السياسية الفترة القادمة راح تنزل للساحة وراح تدعو لمثل هذه الفعاليات في المستقبل. نحن نستغرب حقيقة من النيابة العامة ومن القضاء لما يطلع أحمد الفهد ويوجه اتهامات لناصر محمد وجاسم الخرافي، واتهامات تصل إلى درجة قلب نظام الحكم والتآمر على الدولة. بعد ذلك يخرج أحمد الفهد بكل سهولة ويقول إن أنا آسف وأنا يعني ما كنت أقصد، وهالكلام هذا الكلام يفترض أن إذا كنا أمام دولة مؤسسات ودولة قانون أن أول ما يطبق القانون يطبق على أحمد الفهد. فلا يعقل أن شخص يذهب للنيابة العامة بتهمة انقلاب الحكم ويطلع ويقول أنا أعتذر ويعني وكان الله غفورا رحيما. هذا الأمر الناس سئمت منه. احنا نتكلم الآن بصوت عالي. اليوم المنظمات الحقوقية العالمية قاعدة تتابع وترصد الملاحقات والأحكام القاسية اللي قاعد تصدر بحق الشباب. هذا أعتقد أنه راح يجعل الكويت في محاسبة شديدة. أنا قلت قبل قليل تقرير منظمة العفو الدولية اللي وجه عاجل للسلطة الكويتية بضرورة إطلاق سراح المعتقلين فورا، إضافة إلى أن الكويت هي الأعلى في الملاحقات السياسية. حنا الآن الكل يعلم أن الكويت تمر أو المنطقة كلها تمر بظروف صعبة بعد حرب عاصفة الحزم وبعد التهديدات الإيرانية اللي قاعد نسمعها بين حين وحين. لذلك إذا كان هناك من يطالب بأن يحافظ على الوحدة الوطنية، إذا كان هناك من يطالب بفتح صفحة جديدة، فهي السلطة ما هو الشعب. من يريد أن يحافظ على الوحدة الوطنية هو من يبادر. لا يفترض أن ننتظر من التيارات السياسية أو من الشعب أي يعني تحرك أو أي إجراء نحو التهدئة ما لم تقم عليه السلطة. احنا نعرف أن أي دولة تدخل حرب هي التي تبادر إلى الحفاظ على الوحدة الوطنية. احنا اللي قاعد نشوفه اليوم الاستقصاد في النيابة العامة لبعض الأطراف، التساهل مع بعض الأطراف والتشدد مع بعض الأطراف، هذا الأمر أعتقد راح يكون سلبي على الوحدة الوطنية. لذلك احنا نطالب السلطة بالإفراج فورا عن جميع المعتقلين وإسقاط كل هذه القضايا، وإذا أرادوا أن يحافظوا على الوحدة الوطنية. أمر أخير، يعني أنا باسم إخوانكم في حركة العمل الشعبي أوجه دعوة لحضور محاكمة الأمين العام مسلم البراك غدا في المحكمة الدور السادس قاعة 1، لأن الحضور هو بمثابة دعم معنوي وبمثابة رسالة للسلطة أن هذا الرمز المعارض الذي يتعرض لملاحقات قضائية مستمرة لن يتركه الشعب وحيدا، وبإذن الله سوف تنفرج الغمة ويسقط الفاسدين وتعود الكويت كما كانت وأفضل. شكرا.